السلام عليكم متتبعين جريدة مراكش اليوم، اهلا وسهلا. اليوم السبت بتاريخ 27/9/2025 تم اختراق جريدة مراكش اليوم من طرف شخص مجهول او مجموعة مجهولة، وبفضل الله وقوته والفريق التقني المتكامل ديالنا تم استرجاع الجريدة في واحد الوقت وجيز. ومن هذا المنبر بغينا نقول لكم انه مادام جريدة مراكش اليوم بقيادة المدير العام وكذلك مدير النشر ديالها، الاخوة المراسلين وكذلك الاخوة المصورين الصحفيين، فان هذه الجريدة غتبقى تدير خدمتها على اتم وجه، وما عمرها غتكون تتنحاز لشي جهة، وغتكون ضد الفساد وضد الخروقات اللي كاينه. وجريده هي اللي بغات المغرب الجديد وبغات الصورة جميلة جدا وجيده لهذا البلاد هذا. وجريده مراكش اليوم كيف معروف على انها ما عمرها بالعربية تعربت لحسات الكابا لشي حد او انحازت لشي جهة، مادام بهذا الفريق ديالها الا وغيتم غادي لقدام. وهذا الشيء اللي درتوه ما هي الا شحنه ودفعه جديدة للجريده بتزيد اكثر من العمل ديالها. وحنا بغينا نقول لكم في ارض الواقع ديما تنقلوا للمواطن الصورة باش يبقى ليه التعليق ويبقى للمسؤولين الاصلاح. حياكم الله والسلام عليكم.